دلوقتي هعمل لها تتبيله وهدخلها الفرن تتحمر كده، وبعدين ايه اطلعها هتبقى زي الفل. حط شويه كاتشب، تمام. هحط معلقه عسل ولا هيبانوا عشان ما حدش يفتكر العسل ده يعني حاجه هتبقى مسكره، ولا هيبان. معلقه عسل بتديها كده تحميره للجلد بتاعها، حلو قوي. حط بقى الاثنين عشان انا للفرختين. في ناس بقى بتجيب الفراخ الصغيره خالص، بتعمل لكل واحد فرخه اللي هي الفراخ بتبقى مش عارفه 600 700 جرام، الفراخ اللي هي صغنطوطه خالص الشامورت دي، تمام. اهو يبقى احط العسل مع الكاتشب، هحط ميه بصل، هحط شويه عصير طماطم بالشكل ده كده، هحط معلقه صلصه. او ايه البديل اللي انا ممكن استبدل كل اللي انا بعمله ده؟ ممكن احط حته زبده مع ملح وفلفل وافرك بيها، تبقى زبده لينه وافرك بيها الفراخ من بره، يعني عندي ده وعندي ده، تمام كده اهو. وطبعا هجيب شويه زيت واحطه اهو. يبقى انا ممكن اعمل ده، وممكن برضو انا بديكوا بدايل وانا شغاله كده عشان اللي عندك تشتغلي بيه. حط ملح وفلفل، طبعا شويه ملح شويه فلفل، او الخليط البديل لكده هتحطي شويه زبده لينه معاها ملح وفلفل تفركي بيها الفراخ، وحطيت شويه جوزه الطيب. هقلب كده وابدا بقى ايه احط الفرخه بتاعتي، او بممكن بفرشه بايدي كده باي حاجه، تمام. اغطيها كده خالص وابدا احطها في الصينيه بتاعتي، وكل شويه ممكن احط عليها فرشه كده، بفرشه ابدا اغطيها بالخليط اللي عندي اهو. بصوا اهو، يعني الخليط ده هسيبه كل شويه وهي بتتحمر هقوم حاطه فيها بالفرشة كده ايه دعك الفراخ تاني بيها اهو بالشكل ده. اهم حاجة ما تخلوهاش تتهري عشان هي لسه هتدخل الفرن كمان هتاخد شوية، تمام. هتاخد لها بتاع ربع ساعة او حاجة. ده كده تمام جدا معايا الفراخ، هدخلها بقى تحت الشواية كده تاخد لها تشميعه. وده الخليط ده هسيبه على جنب عشان منين ما هلاقي الفراخ اتشربت الخليط اللي فيها ولسه لونها محتاج تحمير، بفرشه ابدا وهي في الفرن كده ابدا اغطيها تاني بالخليط ده. خلاص يبقى دي كده الفراخ معانا بكل تفاصيلها.